وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. مشاهدي الكرام، بهذا قد انتهى هذا البرنامج المبارك، برنامج احفظ معي. مشاهدي الكرام، نوجه عناية حضراتكم بأن هذه الآيات إن شاء الله تعالى موعدنا معه في برنامج القرآن المعلم الذي يأتيكم بعد صلاة الفجر مباشرة. نوجه عناية حضراتكم بأننا نستخرج بعض الأحكام التجويدية في هذه الآيات المباركة، ونرجو من حضراتكم كتابة هذا اللوح وقراءة التفسير الميسر والمبسط لهذه الآيات المباركة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن العظيم. مشاهدي الكرام، في نهاية هذه الحلقة تقدم الشكر إلى الله سبحانه وتعالى أن أذن لنا بالتوفيق والفتح علينا، وأسألك يا ربنا أن لا تحرمنا من القرآن وأن لا تحرمنا من بركة القرآن، وأن تسترنا وأن تغفر لنا ذلاتنا وهفواتنا ببركة القرآن العظيم. فك الأول. مشاهدي الكرام، أشكركم على طيب المتابعة.